كي دايرين بخير لاباس عليكم. ان شاء الله اليوم الاخوان غادي نهضروا على واحد لا فيسكاليتي ديال لي زون فرونش ديكسبورطاسيون. هاد لي زون فرونش ديكسبورطاسيون عندهم واحد لا فيسكاليتي بارتيكولير بارابور على لي زوتر اكتيفيتي. على بركة الله الاخوان، ما تنسوش الاخوان ديروا جيم و ابوني سور لا شين باش توصلوا بالجديد، ودعمونا ان شاء الله باش نبحثوا نعطيوكم ديما الجديد. Les zones franches sont des zones créées par le gouvernement marocain pour stimuler باش يشجعوا على l'exportation. هاد لي زون فرونش كاينين سوا في كازابلانكا، في طنجة، في قنيطرة، في اكادير. يعني لي سوسيتي اللي كيكونوا في هاد لي زون فرونش كيستافدوا من اعفاءات ضريبيه اللي كتشجع يعني على الانفستيسمون او ماروك، سيرتو في دومين ايرونوتيك. دونك الاخوان غادي نبداو اول حاجه مع لامبو سور لو سوسيتي. هاد لي سوسيتي ديكسبورطاسيون في لا زون فرونش كتكون عندهم اكزونيراسيون توتال ديال لياس sur les 5 premiers exercices consécutifs من la date de création ou la date de l'exploitation في la zone franche. من بعد 5 سنين كتولي عندهم لامبوزيسيون اوتو ديال 0.75% من في 20 عام اللي جايه. او دولا يعني من بعد هاد 20 عام كتولي عندهم لو طو ديال 17.5%. يعني هاد لي سوسيتي هادو كتكون عندهم اكزونيراسيون successif de l'impôt sur la société. عندهم exonération aussi ديال من les retenues à la source, les dividendes, les produits de participation distribués. يعني la zone France استقبلت واحد les dividendes من الخارج. Les dividendes, les produits de participation la zone France sont exonérés de la retenue à la source. ندوزو نهضرو على التيفيا ديال la taxe sur la valeur ajoutée pour les sociétés la zone franche exonérée pour tous les produits livrés ou les prestations de services rendus la zone franche d'exploitation. يعني اي شركه غتعامل مع لي سوسيتي في لا زون فرونش كدير لهم فاكتوراسيون سون تي في غير ا كونديسيون ان هاد لا سوسيتي اللي في لا زون فرونش كتجيب واحد لاتيستاسيون من عند الغوفرنور بان لا سوسيتي فوالا اكزيرس لاكتيفيتي دون لا زون فرونش. هنا إعفاء توتال ديال التيفيا. عندهم معفيين من الدغوا التام، الدغوا دونغوجيسترومون بور لي بي في، لوغمونطاسيون دو كابيتال، اي بي في اي دوكيمون غادير ليه لونغوجيسترومون فهما معفيين من الدغوا دونغوجيسترومون. aussi معفيين pour l'acquisition من droit d'enregistrement des terrains achetés pour exercer l'activité à condition ان التيران يبقى في لا سوسيتي 10 سنين يعني 10 ans. ندوزو لا تاكس بروفيسيونيل ديال تاكس بروفيسيونيل. هاد لي سوسيتي ديال لا زون فرونش sont exonérés من la taxe professionnelle
pour les 15 premières années من ديال l'exploitation. كذلك لا تاكس سيرفيس كومينو، يعني معفيين من لا تاكس سيرفيس كومينو. كذلك دروا الدوان، معفيين من دروا الدوان لي مارشانديز ماتيريال، اي اوبيراسيون كتدخل من البور كتمشي لا زون فرونش فهما معفيين منها. يعني معفيين عاوتاني من لو طو شونج وهذوك لا ليميت، يعني عندهم لا ليبرتي انهم يديروا لي زوبيراسيون مع الخارج، يدخلوا الفلوس اللي بغاو يخرجوا الفلوس، يعني ما عندهمش عندهم لا ليبرتي في دو شونج quelle que soit la nationalité et le lieu de résidence de l'opérateur. Voilà, les sociétés exercées dans la zone franche ont une exonération en matière des obligations sociales. De ce fait, elles sont ajustées aux caisses sociales marocaines dans les conditions de droit commun. يعني la société يعني c'est un paradis fiscal pour les sociétés في la zone franche. في la loi de finances ديال 2020 كاين واحد الشونجمون ديال في لا تاكساسيون ديال لي زون فرونش. دونك غادي نشوفوا ان شاء الله الى تعاضدت هاد لا لوا غادي نهضروا عليه ان شاء الله. شكرا الاخوان، وما تنسوش تشتركوا في القناه وديروا جيم باش توصلوا بالجديد، ودعمونا ان شاء الله باش نعطيوكم ديما الجديد. شكرا.